للبيت. وين بيتكم؟ منا. هسه ما اشوف، ما اشوف. معود، صدق كذي؟ ما اشوف. الو، جايكم معود، جايكم. بارك الله فيك، بارك الله فيك. هسه انت وين؟ اهلك وين؟ منا منا. جدهم؟ اي، بس ما اشوف. معود، مو منتظرك. روح يا معود، روح عوفه. معود، صدق كذي؟ صار ساعة دق عليك، وينك؟ ما اشوف، ما اشوف، خلينا. خيولي يا معود، خيولي، عوفه. شنو خيولي؟ معود اسكت، هسه وسطك اول، روح. ليش تقول؟ روح يا معود، روح. ليش تقول خليه يولي؟ ما اشوف، ما اشوف. خليه يوديني، مو ما اشوف، خليه يوديني، ما اشوف. بس ما اشوف، خليه يوديني. يقول لك امشي. طبعا اخوان، كل شيء ما بيه الحمد لله والشكر، بس هاي كتجربة المساعدة والانسانية اللي عند العالم، تمام.